مليار و500 مليون دولار خسرناها باش فتح بوطبيق يصبح رئيس البرلمان. ماذا سنستفيد من البرلمان الإفريقي؟ وش استفدنا من البرلمان الجزائري حتى نستفيد من البرلمان الإفريقي؟ وزير المالية راهو قال بلي مدينا مليار و500 مليون رشوة للدول الإفريقية من أجل شراء مقعد في البرلمان، علما وأن البرلمان العالمي، هذه ما عجبكمش بها، أصدر مقرر أو قرار خطير جدا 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 ضد الجزائر في حقوق الإنسان والحريات. الأمر الآخر اللي هو مهم وهو إهانة بالغة. الرئاسة قالت الأعضاء مجلس الأمة كلهم من الرئيس إلى أبسط عضو، من أصغر عضو إلى أكبر عضو، قلت لهم أنتم كلكم فتح بوطبيق مبروك عليه، انتخاب رئيس البرلمان الإفريقي، مليح، حاجة مليحة. لكن نعاود نذكركم ونذكر نفسي أنه قبل شهرين لما كان فتح بوطبيق عضو في المجلس الشعبي الوطني في لابيان، قلت لكم أنه فتح بوطبيق يعني المعلومة كانت عندنا، كانت عندي أنه راح يكون رئيس البرلمان الإفريقي قبل ما يترشح وقبل ما ينتخبوه بشهرين. أرجعوا للأرشيف قبل شهرين، قلت لكم فتح بوطبيق راهو قدم استقالته من المجلس الشعبي الوطني لأنه الرئيس راح يعينه عضو في مجلس الأمة سيناتور باش يترشح باسم مجلس الأمة الجزائري في البرلمان الإفريقي ويفوز. لماذا؟ لأنه وزير المالية راهو قال بلي مدينا مليار و500 مليون رشوة للدول الإفريقية من أجل شراء مقعد في البرلمان، يعني مليار و500 اللي مديناها باش يربح مدير بودن. فهمتوا الحالة درك ولا ما فهمتوش؟ فهمتوا الصكبة؟ مليار و500 مليون دولار اللي مديناها قاوي في خاطر لبنى، في خاطر الشابة وردة والشابة لبنى، مديناهم باش يفوز منذر بودن وسموه كيف كي يحموا كي دقيش قاعدين ربهم واحد. فتح بوطبيق رئيس البرلمان الإفريقي. خسرنا مليار و500 مليون دولار خسرناها باش فتح بوطبيق يصبح رئيس البرلمان. ماذا سنستفيد من البرلمان الإفريقي؟ وش استفدنا من البرلمان الجزائري حتى نستفيد من البرلمان الإفريقي؟ ماذا استفدنا من البرلمان الجزائري؟ وماذا استفدنا من البرلمان العربي حتى نستفيد من البرلمان الإفريقي؟ علما وأن البرلمان العالمي، هذه ما عجبكمش بها، أصدر مقرر أو قرار خطير جدا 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 ضد الجزائر في حقوق الإنسان والحريات، لأنه عضو مجلس الأمة السابق اللي راهو عايش في إسبانيا طبعا بعد ما هرب، عبد القادر الجديع هذا سيناتور سابق، سيناتور حالي لأنه في القانون ما استقالش والله انتهت العهدة تاعو، هرب من الجزائر هو سيناتور يحمل رتبة سيناتور. عبد القادر الجديع تعرض لمضايقات كبيرة واضطهاد وقدم شكوى للبرلمان العالمي، والبرلمان العالمي في اجتماعه الأخير في سويسرا بحضور أعضاء من البرلمان الجزائري من بينهم منذر بودن جماعة حضروا، أصدر قرار شديد اللهجة، قرار خطير، لأول مرة يصدر قرار ضد الدولة الجزائرية وضد البرلمان الجزائري. قد يصدر الوثيقة، يصدر القرار خلاص، لكن ممكن بعد يومين 3 أيام تخرج الوثيقة اللي نطلعوكم عليها، نعطيكم تشوفوها، طبعا من حق الشعب الجزائري يعرف وين وصلونا هذا النواب، وين وصلنا هذا البرلمان، برلمان حك تربح للأسف الشديد. وش ربحنا من البرلمان الجزائري حتى نربحوا من البرلمان الإفريقي اللي كنا عارفين مسبقا أنه فتح بوطبيق راح يترشح باسم الجزائر بعد ما قدم استقالته من لابيان وراح للسينا. الأمر الآخر اللي هو مهم وهو إهانة بالغة لأعضاء مجلس الأمة. يعني الرئاسة قالت الأعضاء مجلس الأمة كلهم من الرئيس إلى أبسط عضو، من أصغر عضو إلى أكبر عضو، قلت لهم أنتم كلكم ما فيكم حتى واحد، ما فيكم حتى راجل يستاهل أنه يمثل الجزائر في البرلمان الإفريقي. أنتم كلكم ما تسواوش، نجيبوا لكم واحد من خارج البرلمان، من خارج مجلس الأمة، نجيبوا لكم معين بمرسوم رئاسي حتى يمثلكم ويروح يترشح باسم الجزائر. هذه إهانة بالغة لأعضاء مجلس الأمة اللي للأسف الشديد خضرة فوق طعام. خاطش لو كان جاو دولة أو الرجال الآخر، أنا في اعتقادي على الأقل قال سي محمد إذا كان شايفنا ما نصلحوش واش قاعد ندير،
يعني ما فينا حتى واحد يصلح في مجلس الأمة، ما في يعني هذو إطارات المجلس الأمة كلهم من كبار الشخصيات ومجاهدين، وفيهم ضباط متقاعدين، وفيهم سياسيين مرموقين معروفين، ما فيهم حتى واحد يصلح، كلهم خردة ما يسواوش. جيب لهم واحد من برا نائب في المجلس الشعبي الوطني، يجيبوا لهم معين بمرسوم رئاسي باش يمثل البرلمان ويروح يصبح رئيس البرلمان الإفريقي. فاصل ونواصل. مرحبا من جديد. كاين واحد التعليق عجبني لواحد الأخت وعلقت عليه أنا. كاين واحد الأخت هذه اللي هي نوال بن عيسى، هذه وش تقول؟ قالت: هنا يفترش الأرض من كانوا يرون أن في أوروبا سيسكنون أفضل البيوت ويركبون أجمل السيارات ويتقاضون أعلى الرواتب ليساعدوا أهاليهم في بلدانهم، إنها بروكسل العاصمة الأوروبية بعدستي. هذه الأخت هذه صورت في بروكسل، جات فاتت لقات الناس راقدين في لاكار، راقدين فرشين كراطن وراقدين حراقة، وما أكثرهم موجودين للأسف في كل مكان. موجودين في لندن، موجودين في بروكسل، في باريس، في مدريد، في برشلونة، في كثير من الدول، تقريبا كل الدول الأوروبية تجد هذا الصنف. ليسوا بالضرورة جزائريين، ما همش بالضرورة جزائريين، لكن فيهم جزائر، فيهم بعض الجزائريين على قلتهم. الجزائري ما طيحش بهم يرقدوا في لاكار، هذه قليل، يعني يروح ينافيغي، يروح يدبر راسو. موجودين عرب، موجودين أفارقة، موجودين حتى أسيويين اللي جايين من باكستان، من أفغانستان، من الهند، من كثير من الدول، فيهم بعض الجزائريين. نعم، لكن السؤال اللي يجب أن يطرح مش على هذا الشباب اللي راهم، السؤال اللي يجب أن يطرح: وعلاش راهم راضيين بهذا الذل ومش قادرين يرجعوا لبلادهم؟ علاش ما يرجعش لبلادهم؟ علما وأنه كثير من الدول الأوروبية قدمت إغراءات وامتيازات لهؤلاء الشباب، يجوا يقولوا: دير واحد نعطيك 20,000 يورو أو 30,000 يورو، يعني ما يعادل تقريبا، يعطوا تقريبا 500 مليون ولا 600 مليون، أكثر هاي توصل حتى ل 800 مليون جزائرية، وروح لبلادك. يا سيدي نديروها 500 مليون، نص مليار، نعطيك نص مليار وروح لبلادك الجزائر. يقولوا: لا، ما نروحش، نقعد هنا، نبات هنا في الكرتون وما نروحش. ما هو السبب؟ السبب ماهوش لماذا حرق، السبب أولا لماذا حرق من بلاده. هذا طرحنا السؤال، لأنه كان يعتقد أنه عندما يصل إلى الضفة الأخرى، إلى أي دولة أوروبية، راح يعيش في قصر وراح يخدم ويتلقى مع البلوندا والشعر الأصفر والعين الزروقة وكذا. هذه في أحلامه. لكن عندما يصل إلى هذه الدول الأوروبية يصطدم بالواقع المر، اللي هو عدم تحقق هذه الأحلام. يعني الشيء اللي كان يحلم به ما كانش. هنا يطرح السؤال الأهم من المهم، وهو: لماذا يصر هذا الشاب إصرارا على البقاء في هذا الوضع المزري، الوضع التعيس، وما يرجعش لبلاده؟ هي أنت من الأول كما جيت حراق باش تعوز تعيش الدنيا هانية، وجيت ولقيت الدنيا مش هانية وراك في الميزيريا، وعلاش ما ترجعش؟ هذا هو السؤال اللي لازم يطرح. وهذا اللي أنا دائما نقول: على السلطة في الجزائر أن تفتح نقاش، على السلطة في الجزائر أن تفتح نقاش لنعود إلى نقطة مهمة، أنه في 2019 فيفري مارس أفريل ماي جوان 5 أشهر نسبة الحرقة في الجزائر 0. الحرقة ما كانش. أيام الحراك الشعبي من فيفري، من 22 فيفري إلى 22 جوان، هذوك 5 أشهر الحرقة ما كانش. لماذا؟ لأنهم شموا رائحة الحرية، بصيص الأمل، الكرامة، العيش الكريم. حسوا باللي كاين تغيير، بيان رايحين. الحرقة ما كانش، لأنه هؤلاء الحراقة اللي يخرجوا من الجزائر بالخصوص ما همش يخرجوا لأنهم ميتين بالشر، ما همش يخرجوا لأنهم ناقصين خبز. الخدمة في الجزائر أحسن من أوروبا، نعم. في الجزائر ممكن تربح 5 ملايين في الشهر، لكن تكفيك تقدر تعيش. في أوروبا تربح 500 أورو ما تكفيكش، اللي هي 500 أورو شحال؟ اللي هي تقريبا 10 ملايين، دوبل ولا أكثر.
يعني إذا كانت تخلص 1000 أورو في فرنسا اللي هي 20 مليون جزائرية ما تكفيكش، بينما في الجزائر 5 ملايين تقدر تعيش بيان، تقدر تعيش لاباس عليك. ورغم هذا يقول لك ما نعيش في الجزائر، نخلص 5 ملايين مانيش حاب نعيش، نجي ندي 1000 أورو في أوروبا أو أقل ونتمرمد ونرقد في الكرتون ومتهني. لماذا؟ هذه لازم لها دراسة اجتماعية، لازم علماء علم الاجتماع. وعلاش ما نفتحوش منابر ونقاش لعلماء الاجتماع، الدكتور جابي، الدكتور بريكسي، الدكتور هذا، يناقشوا بحرية. خلوا هذا الدكاترة هذو زوج مثلا معروفين اللي أنا نحترمهم ونقادرهم لأنه يتكلموا بموضوعية ويتكلموا بمنطق، الدكتور جابي ناصر جابي والدكتور بريكسي، هذو زوج اللي متخصصين في علم الاجتماع، نسمعهم مرات يتكلموا بموضوعية. افتحوا البلاطوهات، خلوهم يتناقشوا مع الشباب ويطرحوا السؤال ويوجدوا الحلول. لماذا الشباب هذو يهربوا ويقبلوا أنهم يرقدوا في الميزيرية وفي الكرتون وما يرجعش لبلاده؟ وعلاش احنا المعارضين او المنتقدين او الكعرارين رانا عايشين في اوروبا بالرغم من التضييق والميزيريه والمشاكل ويعسوا فينا وكذا ومحسوب على كذا ومحسوب على كذا، ورانا عايشين ورافضين ندخلوا؟ انا واحد من الناس علاش رافض ندخل الجزائر؟ علاش رافض؟ لاني ما عنديش ضمانات انهم يخلوني نتكلم كما نتكلم. انا مش اشترطت، طلبت يا بوتفليقه ويا تبون ضرك ويا جماعته اعطوني ضمانات اخلاقيه، ما تديروش كما بن ميليسات دخلوا الحبس، اللي خسر كما يقول لك الناس دم فادو ملاير خسرهم وحط الملايين في فرنسا وكي دخل الجزائر طبعتوه الحبس. حتى انا ما عندي ما مثلكم انا كما يقول لك الناس مثلكم قبار والزفزافي. اعطوني ضمانات كلمه تاع رجال انه يا بن زديره ادخل الجزائر وتكلم، واحد ما يهضر معاك، تكلم كيما راك كذا في اليوتيوب، روح دير قناه على روحك وتكلم، ولا دير موقع ولا تكلم، ما كاش يهضر. اعطوني ضمانات انا وغيري، اقسم بالله غدوه ندخلوا، اعطوني انا وغيري، انا وعبدو سمار وغيري اللي راهم يتكلموا هنا كامل، يعني ما عدا الخونه اللي باعوا للبارتي اللي راهم عندهم كيما يقول لك اجنده خاصه. اما الناس اللي تنتقد، خلوا الشباب يتكلم، خلوا الشعب يتكلم، خلوا الشيوخ يتكلموا، خلوا الشياب يتكلموا، خلوا يا ربي انتم احزاب سياسيه في الجزائر معتمده رسميا في وزاره الداخليه، ما خليتهمش يهضروا. ممنوع لا زبيده عسول تهضر، لا جيل سفيان يهضر، لا ببعيبش يهضر، لا وسموه عبد السلام هذاك يهضر، ما كانش. عندكم 4 من الناس ولا 3 اللي مخلينهم يتكلموا لانهم معمرين كي الرفاي توعكم، منذر بودن، بوطبيق، قاضي صوالحو وبن مبارك، هذول اللي مخلينهم. كاين واحد ثاني قال لكم انا خلوني جربوني عثماني قال لكم خلوني نهضر وكذا كذا، بعد قلت له خلاص اسكت انت مان ايش بدرا. حب يدخل في الصف عثماني وما خليتوش، حب يلعبها يعني كما يقولوا الناس هاي انا ثاني نعرف نهضر ونشيت وكذا كذا، قالوا له ما فيكش كونفيونس. ما تخلوش رؤساء احزاب معتمده رسميا وما خليتهمش يهضروا. صحفيين اعمده الصحافه سعد بوعقبه وغيره ممنوعين يتكلموا، ممنوعين. كيفاش تحوسوا الشباب الحراقه مساكن تقول له عاود ارجع للجزائر وعاود يعيش في الجزائر؟ كيفاش يعاود يرجع؟ نعاود نرجع. انا قلت لكم الجماعه اللي راهم حابين يخرجوا من الجزائر يرفد معاه مقطع الفيديو هذا نتاع وسموه هو واسمه هذه الاخر اللي تخص عينيه تاع بندر بودري، يرفد معاه يترجموا ويديه يعطوا له اللجوء، على رقبتي يعطوا له اللجوء في اي دوله. روح ليهم ما تهضرش كاع، قال السلام عليكم، قالوا شري هاك اسمع، يسمعوا هذا المقطع تاع الفيديو يعطوك اللجوء مباشره.